يقرا لك الزميل تاعي. للسيد الرئيس عبد القادر للنجاح أناس يقدرون معناه، وللإبداع أناس يحسدونه. تتسابق الكلمات وتتزاحم العبارات لتنظم رسالة الشكر والامتنان التي لا يستحقها إلا أنتم، يا من صنعتم أنجاب النادي الأعرق في الجزائر. سيذكر التاريخ إنجازاتكم وستفتخر الأجيال بأسمائكم. ولكل مبدع إنجاز، ولكل مقام مقال، ولكل نجاح شكر وتقدير وعرفان. فجزيل الشكر شعب العميد يهديك، ورب العرش يهديك. شحال خرجتي من دوريه، وشحال من شهداء وحدين تاريخ كبير. اسامي خالدين في البال، وزري بن شيخ جواد ماشي والباقية، رجالة جاسو مازال رفدين ديما الإعلام حتى تفنى الدنيا. تاريخ نظيف كرة عالمية، كان راجل وعنده النيف عبد القادر الضريف جاب الثلاثية. واه يا شيخ الله يسجيك وكلامك أثر فيا، واه يا شيخ الله يسجيك مازال تحيا المولودية. وحق واللي بكيو ليا والله العظيم اقسم لك بالله، يعني اللي دنا المرابطه المولوديه والله ما يربح، هيك تكره هاد لا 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 المولوديه يعني في التاريخ نتاعها من 21 وهي يعني تضحي، خاطر الانسان ما يشوف الشهداء تاعها اللي ماتوا في الثورة، يشوف الناس اللي تعبوا واللي دخلوا الحباس عليها، كانوا يروحوا يعني باه يطلعوا من قداوها يلعبوا يعني في مارينغو في بوفاري في موزايا في هذو مع الكولون. هذا كي وصلوا تماك يحلفوا فيهم تربحوا اليوم تخرجوا للستاد، ماشي من اللي غافينا، خاطر تلعبوا حفيانين ويربحوا، الربح هذاك توقع فيها لاعبين ومسيرين يباتوا في الحبس، ما يطلقوا حتى الغدوه ذاك كلش. لا الانسان ما يشوفش يعني لا لا sacrifice غير في الثورة هذه جاية من اللي خطت وهي في التعب في الكفاح، خاطر ما كانش الا نادي رياضي، كانت نادي سياسي، كانت نادي تاع الشبان، وزادت قابل سيدي عبد الرحمن الوالي تاع انا مش عارف الجيل هذا الى لا، احنا كل بلاد عندها الوالي نتاعها. انا جا عندي بلادي نقولوا حنا ولاد سيدي عبد الرحمن. ها؟ حنا ولاد سيدي عبد الرحمن، ولاد سيدي عبد الرحمن وفخرو فخرو. انتم عندكم رب العالمين نعمكم بحاجة، نعمكم زدتوا حرين الحمد لله. ندين لا فخروا بوالدكم وفخروا باللاجة، ما تخافوش. هذه هي هذه هي يعني كاع واش ضحات واش دارها اللي دنا لها ما يسلك. ال secret تاع le triplé اللي ديته en 76، السر تاع هذاك الانجاز؟ نفهم. 76، le triplé اللي ديته، le secret هذاك de la réussite. نعم. La réussite d'abord، شوف وليدي، la réussite صح، la réussite اللي يقول لك un homme في نظام هكذا، راجل هو اللي كذب عليك في الميدان هذا، بالخصوص في الرياضة وكرة القدم. C'est une réussite globale، فيها اولا الاولى الحقانين، الميدان، واش عندك في الميدان، هذوك ال 11 ولا 15 تاع الشبان هما الصح، هما الاولين. من بعد التقنيين تاعهم ولا كذا، ديك الساعة يجوا المسيرين، كل واحد في الخبرة تاعو، كل واحد يعني بالله النظام تاعو، كل واحد ما لا كي يكون في المركز نتاع النادي، هذيك الاولية اللي تجي قاعدة تمسح تنقي هذا، نعم عندها دور في النادي. راك سمعت؟ C'est global، ما كاش كيما يقولوا en français l'homme providentiel، ما كاش، y a une réussite d'ensemble. من بعد عندك la mission تاعك، تاعك لا تتبزع، انت تعرف الميدان التقني قرأت عليه، هو يعرف تاع الميدان تاع الإدارة يروح عليه، الآخر يعرف تاع المالية، الآخر عنده، كل واحد عنده دش. هذا معناه في الميدان 11 لاعبة وشو اللي معاهم اليوم les remplaçants تاعهم، هذوك 11، ماشي واحد، ماشي واحد ولا ندير ولا 11. هذوك في المسيرين، كاع المسيرين، والرئيس اللي اختاروه جاء كما هما، يعني داخل ستة ولا سبعة اللي خيروهم، وكي المهنة كل واحد يدي مهنته، هذيك الساعة يخيروا يختاروا الإنسان اللي فيهم اللي يعني عنده الوقت ولا شيخ doyen ولا، قال انت يا تترأس عندنا هذا الشيء هذا، ماشي يعني كيما المشعل هذا de génération en génération. انا كي توصلت يعني الرئاسة تاع السادس، ما يعني نحكي نخرف فيكم كيما العجوز اللي كانت تخارفنا جداتنا، يقول لك حكاية لي جداتي. هاد انا كنت مناصر كيما نتوما، وكنت مناصر يعني جاي من بعيد. انا الاصول تاعي متيالتو من الناحية نتاعها، وتربيت وتوكلت مع خوتي وخواتاتي في واحد الناحية يسموها اليوم تيسمسيل. حنا لعبنا ذاك الوقت، نعرفوا تيسمسيل، النادي اللي كوناه سموه الوداد. النادي تاعي قبل المولودية، ما ذاك الوقت ما عرفتش المولودية انا هذا. والواحد وصل الشيخ جابنا نقراو في العاصمة هنايا في 51. شوف، لا انتوما لا امي لا محمد لا وليدي عطاه ما كان بعد جاء هنا ذاك الوقت في تيسمسيلت، كي تهضر الشاب على العاصمة الجزائر كيما تهضر واحد تقولوا روح لسنغافور ولا روح la Chine ولا بعيد علينا هذا الشيء. ولكن الواحد وصل الشيخ صابنا انا وانا في نقرا في الثانوية هنايا، ما عندناش ثانويات في الناحية تماك، صابنا يعني انا وجوج خوتي واختي دارها في ثانوية واحدة اخرى، ما عندناش اسئلة. كي وصلت للعاصمه 51 ما نعرفوا المولوديه، ما نعرفوا العنقاء، حاجة عنقاء ما نعرفوا الفخارجي، ما نعرفوا قايلة كاع ما نعرفوش هذا الشيء. نقراو الثانوية هذا ما لا ولينا بالعقل هذا يعني الجو، le climat environnant. بصح كنا شبان واعيين، يعني ما كانش. الوطن تاعنا هذه، يعني خاطر كنا معفوسين، عافسيننا ال colons، عافسيننا الحريه، يعني مزيريننا في الشارع. بلا شو المولوديه هذه ذا الشباب في الثانوية ثمانية نخرجوا نهار الأحد، كنا نرقدوا في الثانوية نهار الأحد، ما عندنا نروحوا عندنا ال budget نتاعنا 4 وربع شريت الكاوكاو تقربش، و4 وربع تخلص سواء في ال café des sports ولا في الحمام اتاي، والا le ticket اللي شريناه تاعنا، ولا باش ال ticket تاع المقابلة تاع بولوغين. هذا هكذا من اساس ولوديا هنا قمت دير تاع المولوديات شو الى et puis ولا هذه مولوديا غاليا، هذه مولوديا SS، هذه مولوديا تاع ما نقول تاع بريده، نقول تاع بوفاري، كذا. الحماس هذاك، الحماس هذا جعلنا ارواحنا بلا ما يسقسونا في الثقافة هذيك تاع الوقت، بلا ما يقول لا جعلنا احنا مولوديا. يروح يقول شوفوا في يقولوا انا مولوديا، يروح في هذه بالعقل بالعقل بالعقل. الا الناس من الجيل نتاعي في التاريخ تاعهم، في التاريخ الخاص تاعهم، التربية نتاعهم، رجعوا وطنيين ورجعوا يعني يعرفوا الدنيا هذه. ثقافة المولوديه عاونتهم بزاف، المثل تاع لا لا ولكن ربي يطول في الاعمار. ان شاء الله. استقلينا هذا. لا، بديت نخدم، لا بديت نخدم 63، 63، 64 هذيك الشوسيا. وهذاك الوقت راك عارف الخدمة ما فيهاش بزاف، لا mais كانت القناعة، ما كانوش هاد الماء اللي تسمع بهم هاد الماء، هذا قناعة ربي ما عنديش هذا. جعلت نفسيا وقدام ربي ذا الشيء، جعلت عندي دين مع المولودية، une dette، كيفاه نرد المولودية اللي عاونتني في التربية تاعي الوطنية وحلت لي عينيا، يعني رسالة بلا ما داوني قال عندك كلية تاع المولودية، لا المثل شفع عليها raison. على بالكم كاين واحد النادي الله يجعل السلطة تخمم عليه، الترجي تاع قلمة، الترجي تاع قلمة في 45 محاول عاودوا الشباب تاع قلمة هذا ولا وعاودوا وصلوا جاو يلعبوا، عينوا لهم هنا في بولوغين يلعبوا مع la SS هذه تاع بولوغين كاس افريقيا nord-africain، لا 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 la Coupe d'Afrique du Nord de la. حنا هذاك الوقت شبان جا الترجي تاع قلمة يا سي يعني تاع 45 هذيك. Escadron noir. شوف خلقت ربي من الباب الواد، من القصبة، من الشام، الستاد تاع بولوغين لهنا غير من تاوعنا جعلوا ترجي نتاع قلمة لينا هنايا باش تشوف يعني دارها شوف عليها ما يعني حاجة، وبداو معاهم يعني كيما ذا un craquage هذه باودا جاو هذه خرجوا باه يسخنوا، خرجوا لابسين كحل يا ولادي. كي خرجوا شوف هذاك الستاد تقلب، لا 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 كي نقول لك دارها مانيش عارف كيف خموا عليها. نشوفوا فيه يجي انسان كرافاته تاعو هنا وراح للمدرب كان يدرب فيهم، هضر معاه شنو المدرب حبس ودخل الفريق نتاعو. الشعب هذاك بدا يستنى في الشارع، استنى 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 حتى هم خرجوا، طبعا عاودوا يلبسوا الحوايج نتاعهم، جاو خارجين ما حبوش يلعبوا المقابلة. وروح سلكها نتايا ولاو بالميكرو. يفهموا الشعب اللي قال ما حبش يلعب، راح forfait وكذا، لانه طلبنا منهم هكذا، طلبنا منهم بالفرنسية شعب سلاح ما يلعبوش حازنين، ال symbole du deuil ما حبوش. لا لا لا، وجات خلق الضمير خرج انت قلمه، كل واحد اختف لاعب منه دار دارو، كل واحد دار شوية. لا، هاي ثقافة المولودية ما تبينا بها. أنا عندي دين، أنا استخبرت يعني أن الإنسان العاقل اللي إذا شكون هو خمسة يكون عمي إبراهيم دريش، إبراهيم دريش اللي حكيت به، عمي إبراهيم دريش هو اللي حكيت له، واش حكيت لكم؟ قلت له عمي إبراهيم أنا قلت له عندي دين، قلت له عندي شهر ربي تو في الأعمار نخدم ماذا بيا نساهم، بصح بشرط، بشرط بالك نسمع، قلت نساهم نعطي لك من الشهر غير تبدا يبدا الموسم نعطي لك نهار. هذه هي الحكاية، بديت مع عمي ابراهيم واحد ما وصلها، ما درتهاش، درتها لي نفسي لا. وروح وقت جي وقت دار لا يا شهر الناس تهدر يعني وهي على الشناعة ما بقات خلي الهضرة في الشناعة. لا ولا الفريق نتاعنا ولا ينتصر، القابلون اللي جابوا المولودية الرسميين بداها من 70. À partir de 70 qu'on a commencé à avoir les titres. En 71. Ah, les 71, هذيك بدات، ça a commencé. بصح الشركة هو اللي ديريجون هذاك الوقت. سي فرحان بالله الله يرحمه عليه، مصطفى قرنجيس، تعرف المسيرين لو يعني ما العقلة ما يتفاهموش عمرهم ما دائما قاعدين بالتحديد. ماشي يعني مانيش متفاهم معاك في هذه كترجع عدويا فيك، لا لا ما كاينش ديك العقلية. انا عقليتي هكذا، انت عقليتك هكذا، والعقل المخيره هي لازم لها التجارية. جابوا deux championnats 73 74 74 75 je crois، داروا شوية وحدوهم هذو اللي باشي بتروني بوسري بلمو j'étais jeune. Enfin, les Zemmour, enfin, l'équipe de choc qui était là, وحامد جبارة ça, ما وفاوش العام الأول والعام الثاني ما حبوش يسنيو باه، إلا حبوا يديكلارو forfait. مانيش عارف شكون اللي ريح عليهم الرجالة، جاو شافوني في المصنع زنير وباشي، جاو نعرفهم من بعيدة، حكاو لي قالوا شوف عم هذا جيناك ها واش كاين ها واش كاين، و j'étais déjà شوبان يعني غايتهم عمرهم، يعني وعدوهم بالخصوص الكبار اللي عليهم كي والديهم ويكذبوا عليهم، هذه قبلوها العام الاول بصح الثاني ما قبلوهاش. قالوا لا المسيرين نساو باللي الشبان هذو بلغوا زي يقولوا هذا شيء. انا كيف هذا لا حكينا لك، شوف لا تقدر يعني انت يوم قبل ما ها كيفاه رحت شفت، كنت شفت سي فرحات فهمتو شوف ساعة واش كاين واش كاين واش كاين. الشبان هذا واش طالبين المحال، طالبين تشوفوا معاهم لا لا شو هذه هي، وقعت فيها واش وقعت. بعد عليها صبت روحي في لا قبضت المفتاح تاع المصنع حطيته تحت الحشيره وحزمت على روحي هذوك الشبان يا نظام. كانت عقلية كانت يعني دايرة. ولا Coupe d'Afrique هذه، Coupe d'Afrique هذه يكذب عليك اللي يقول لك انا ولا لا، لعابه في تونس هما اللي عولوا عليها من بعد اللي خسرنا تاع المغرب. وين l'équipe كانت يعني l'équipe meilleure équipe تاعنا، خسرنا بالبينالتي. بعد قالها تخسر بهذاك قدام la pièce. كي جينا داخلين يا قال ال capitaine ماشي قالنا ودرك واش نديرو؟ قلت له واش نديرو؟ On joue le championnat ونشوف كيف. قال لي لا بعد واش كاين؟ قال لي كاين Coupe d'Afrique. انا كنت بعيد عليها. كنت شوف Coupe d'Afrique، خلينا نروح نستخبروا في la fédération. لا لا لا، يعرفوا كلش. قال لي لا لا، Coupe d'Afrique انا عارف نديرو. رحنا، كان رئيس ذاك الوقت سي بيكر الله يرحمه ويسع. رحنا له قلنا له voilà voilà، يعني هم يقول لنا، قالنا كيما نلحق ولا؟ قال Coupe d'Afrique. احنا la Coupe d'Afrique الشباب الحق، خاطر من بعد الاستقلال النادي يعني اللي نمثلوا به هو شباب الكور، الألماس، كالام، عاشور، هذا شنانة، la grande équipe. لا لعبوا لا كاس افريقيا، بصح حبسوا الماتش الاول. الماتش الاول حبسوا، جاهم ال gendarmes تاع السنغال هذا تاع دكار، وقع فيها الضرب والحصن، ما عندها خاشنو هذا سال دم. ما نش عارف واش خضع المسيرين تاعهم. كان عندهم واحد يعني كيف ماشي يربحوا Coupe d'Afrique، يربحوا la Coupe d'Europe ولا كانت في العالم عندهم فريق. المسيرين تاعهم قالوا ما نروحوش، ديكلاراو forfait. حنا كي لحقنا la Coupe d'Afrique مليح علينا، مثل خطر علاه مثلوا روحنا نلمن ال CRB. قلنا شو ال CRB؟ عنده championnat d'Algérie، عنده championnat la coupe تاعنا، عنده la coupe d'Algérie، عنده la coupe المغرب. حنا ثاني عندنا، بصح كاين لقب اللي يحبس فيه Coupe d'Afrique، كون نجيبوها نفوتوه. هاي la motivation تاعنا. تاع لا، كاين حاجة ثانية هي يعني اللي غيرت مشير على بالك يخمم يروح. لا لا، ال budget نتاعنا وهذيك الوقت ما كانش sponsor. تو مكتوبك قال سي امين واش عندك 5000 عطيني عطيني، واحد يسلمك، واحد يقول لك بالربع، واحد بعد لا. وكان الايمان كان هذه هي كي وصلنا لا وصلنا لا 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 كما نتفاهموا عليها مليح. انا درت خطط لهنايا la Coupe d'Afrique خاطيني، لا خطط la Coupe du Maghreb. كلمة قال لي يا رئيس شكون اللي رايح لك على الدراهم؟ ما نحتاجوش les primes هكذا. سالوا عليك يعني تهلا فينا كي نديرو les voyages، كي نديرو نحن. سمعت انت لاعب هذاك الوقت اللي يعني لا يقول لك ما تعطينيش la prime غير عاوني باه لا هذه هذاك النهار ربحوا، هذاك النهار ربحوها بهذه العقلية، ربحوها هذاك النهار. كيما تقول لهم لا هكذا تهمنا عليها. Voilà l'histoire de la Coupe d'Afrique Office, une victoire collective de tous les Mouloudiens, même الناس اللي ما حبوش يتبعونا نهار الاول ما نسيناهم، c'est des Mouloudiens، خاطر يعني عيد كاع نحب مولوديا، هذه هي فيها ولا مهم. Le Bernabéu. كاينه حاجة شبان سانتياغو برنابيو عمي عبد القادر. C'est pour ça مانيش ندير في السياسة معكم. ها بلاد شكون مواليها؟ شكون اللي بيها؟ ولادها ولا تكلوا على المغاربة ولا التوانسة ولا الفرنسيين يطلعوها، ولا تكلوا على الناس اللي راهم كيما انايا ولا انتوما. شهادة تقدير والعرفان عند les supporters تاع la génération. شهادة تقدير والعرفان عند les supporters. وهنا مصورين فيهم les triplés تاع 66. وين يقول انا كنت مسؤول ماشي تاع زيدوا c'est la mère finaliste تاع المغرب في تونس، finale مع ال Club Africain. راحت بينالتي. Autrement كنا نجيبو ال quadruplé. Prison قطعة 12 player. Reconnaissance.